السلام عليكم. دائما معكم الاستاذ عيد، اللي تحت شعار دائما تنظر واحد الشعار اللي هو استاذ عيد في الخدمه ديالكم. استاذ عيد استاذ مكون في معهد التكوين المهني بمدينه الفنادق. دونك اليوم غنكملوا على الفيديو الثالث بالنسبه لامورتيسمون ديغريسيف. اذا بالنسبه لامورتيسمون ديغريسيف في الحصه اللي دازت كنا هضرنا على لامورتيسمون، يعني واحد الماتريال اللي تنشريوه كمثال او ديبي دو ليكزيرسيس، يعني في الاول ديال السنه. هاد الحصه ان شاء الله غنتكلموا على واحد الماتريال شريناه في الوسط ديال العام، يعني اكيز اون كور ديكزيرسيس. غنشوفوا كيفاش نعملوا لامورتيسمون ديغريسيف في هاد الحاله هذه. دونك عندنا لابليكاسيون 13، عندنا ان فيكول دو ترونسبور يوتيليتير، لا فالور دونطري ديالو هي 60000 درهم اور تاكس، اكيز يعني شريناه في 10/8/2016. لا ديوري ديتيليزاسيون نورمال هي 5 سنين. دونك هنا لو مود ديغريسيف اللي هو لو مود ديغريسيف، لو مود ديال لامورتيسمون مود ديغريسيف. دونك لا كيسيون 1 سي كالكولي لو طو دامورتيسمون ديغريسيف. كما تعرفوا دائما تنوصيكم بانكم غتوضعوا لي دوني ديال ليكزيرسيس، يعني ملي تتوضع المعطيات تسهل عليك الامور، وبالتالي غنمشيو لا ريبونس لا سوليسيون. اول حاجه تنوضع ايموبيليزاسيون. بالنسبه للموبيليزاسيون هي عندنا ماتريال عندنا اذا بالنسبه للموبيليزاسيون عندنا ماتريال دو ترونسبور. بالنسبه لا دات داكيزيسيون تنوضع 10/8/2016. دونك لا ديوري دو في عندنا 5 سنين، وبالتالي انا دائما نوصيكم بان ملي تنشري واحد ديموبيليزاسيون في الوسط ديال العام ننصحكم بانكم تحسبوا المده تحولوها للشهور، يعني هاد 5 سنين هذه غتحولها للشهور، غتعطيني 5 في 12 غتساوي لي 60 شهر، يعني 60 موا. لا فالور دونطري هي 60000 درهم اور تاكس. قبل ما نكمل نوصيكم واحد المساله، هي دائما عقلوا ملي يعطيوكم لا فواتور دو توريزم دائما لا فالور دونطري ديالها خصها تكون تي تي سي، يعني الا عطاوها لنا اور تاكس خصنا نحولوها لتي تي سي. ولكن حنا في هذه الحاله عندنا ماتريال دو ترونسبور، ما عندناش فواتور دو توريزم. دونك هنا لو طو لينيير كما تعرفوا لو طو لينيير يساوي لي 100/n، وبالتالي في هذه الحاله غيساوي لي 100/5 تساوي لي 20%. مازال غنكمل نمشي نحسب لو طو ديغريسيف. لو طو ديغريسيف كما تعرفوا تساوي لي لو طو لينيير مضروب في واحد الكويفيسيون، واحد المعامل. كما تعرفوا المعاملات اللي عندنا لا كان ما بين 3 سنين و 4 سنين المعامل تيكون هو 1.5، لا كان المعامل ما بين 5 سنين ل 6 سنين المعامل تيكون هو 2، وفي الحاله الثالثه لا كان اكبر من 6 سنين المعامل تيكون عندنا هو 3. اذا في هذه الحاله المعامل غيكون عندي فاش المده 5 سنين المعامل هو 2، وبالتالي لو طو ديغريسيف تيساوي لو طو لينيير اللي حسبت قبل و 20% مضروب في المعامل اللي هو 2 تيساوي 40%. دونك خلال هذا ليكزيرسيس اول حاجه غنمشي نحسب لانويتي، لا بروميير انويتي. شنو هي لا بروميير انويتي؟ تتساوي لي لا فالور دونطري في لو طو، تنقول لا فالور دونطري في لو طو، ماشي بالضروري لو طو ديغريسيف ولا لو طو لينيير. هنا تندير واحد لا كومباريزون اونتر لو طو لينيير اي لو طو ديغريسيف. اذا في هذه الحاله ملي تنقارن لو طو ديغريسيف مع لو طو لينيير غنلقى لو طو ديغريسيف هو الكبير، وبالتالي 40%. لو طو لينيير هو 20، لو طو ديغريسيف هو 40، وبالتالي لو طو ديغريسيف هو اللي غنطبق ومضروب في واحد المده ديال ام. اذا لا فالور دونطري تساوي لانويتي تساوي لي لا فالور دونطري في لو طو في ام على 12، اذا ام تساوي لي 5 شهور. ملي جاتني 5 شهور تنجي من هنايا تنحسب لا دات داكيزيسيون، شهر 8 9 10 11 12، بالتالي غنلقى 5 شهور. اذا نضرب 5 على 12 غتساوي لي هي 60000 40%، نضربها 5 على 12 تساوي لي 10. غنمشي لهنا غنمشي للطابلو الثاني اللي غنقارنو فيه ما بين لو طو ديغريسيف و لو طو لينيير. اذا نبقاو معنا تنجي نكتب لي الزاني ديالي 2016 بقى شريت هذا الماتيريال، 2017 2018 2019 2020، اذا حتى 2021. 2016 فيها 5 شهور، 2021 7 شهور. منين جبت هادشي هذا؟
اولا شريت انا في 2016 شريته في شهر 8 يعني حسبت قبيله لقيت 5 شهور دوز لي يعني 8 9 10 11 12 5 شهور. عندي مورا 2017 2018 2019 2020 هذا هو 4 تعطيني 4 سنين وانا عندي لا ديوري دي في هي 5 سنين. اذا عندي هنايا 4 سنين و5 شهور شحال تيبقى خاصني باش نكمل 5 سنين؟ تيبقى خاصني 7 شهور. مزيان هذا باش نعرف بان خصني نتاكد بان لا ديوري دي في هي 5 سنين. تنجي لو ديغريسيف تنوضع لو ديغريسيف اللي كانت اللي هو 40% تنزل 40%. تنمشيو لو طو كونستون او تيتسمى لو طو لينيير. في هذه الحاله تنمشي كنا تنحولو الا شريت الماتيريال في الولد العام تنخليه بالسنوات، اما الا شريت واحد الماتيريال في الوسط ديال العام تنحولو للشهور. اذا عندي 5 سنين تنحولها للشهور تعطيني 60 شهر. اذا 60 شهر تنجي لهنايا تندير شحال عندي من شهر؟ عندي 5 شهور. اذا 5 تنقسم على 60 ونضرب في 100 تجيني تندير 33%. تجي العام الثاني تنقول شحال عندي 2017 عندي 12 شهر، وبالتالي 12 نقسمها على الباقي ماشي على 60 ولكن تنقص من هذيك الخمس شهور اللي دازت قبل. اذا تجيني 12 على 55 ونضرب في 100 تيجيني 21 81%. الحاله الثالثه 2018 عندي العام كامل، اذا 12 مقسومه على كذلك الباقي. اذا كانت عندي 60 نقسم منها 5 ونعاود نقسمها 12 هذه للفوق غتبقى لي 43. اذا 12 على 43% تجيني 27.90%. 2019 عندنا كذلك العام كامل اذا 2019 رجع معكم ل 2019. اذا عندنا العام كامل يعني 12 شهر، اذا هي 12 مقسومه على الباقي يعني على 43 ناقص 12 غتجيني هي 31 نضرب في 100 تجيني 38.71%. 2020 عندي كذلك العام كامل 12 مقسومه على هذه 31 اللي عندي في الاخر تنقص منها 12 هذه غتجيني هي 19. اذا 12 على 19 مضروبه في 100 هي 63.15%. غنمشيو ل 2021 عندي 7 مقسومه على هاد 19 اللي عندي تحت دائما اللي تحت عندي تنقص منه للفوق 19 ناقص 12. دابا هنايا 55 ناقص 12 عطيني 43 ناقص 12 عطيني 31 ناقص 12 عطيني 19 ناقص 12 عطيني 7. بالتالي غيجيني هنا 7 على 7 مضروب في 100 تجيني هي 100%. من بعد تنبقى نقارن ما بين لو طو ديغريسيف، نحاولوا هنا نقارنوا ما بين لو طو ديغريسيف ولو طو كونستون. اذا الحاله الاولى شكون الكبيره 40 ولا 33؟ دائما 40 كبيره. الثانيه تنقارن بيناتهم تجيني 40، الثالثه كذلك 40، الرابعه تجيني 40. الحاله الخامسه ديال 2020 الكبير هو 63.15%، ولكن هنا ننصحكم ما تاخذوهش بالفاصله، دائما تناخذوا اللي في الكسر تنزلوا 12 على 19 في الخانه ديال البلون دامورتيسمون. والاخر ندير 2021 عندي 7 على 7 او ناخذ 100%. اذا عندكم الاختيار. من بعد ان شاء الله غنتساقلوا نشوفوا كمثال لو بلون دامورتيسمون. دونك هنا عندنا لو بلون دامورتيسمون. نمشيو نمسحوا هادشي هذا اللي عملنا. دونك عندنا هنا لو بلون دامورتيسمون. كيف ما تعرفوا تنزلوا السنوات ديالنا 2016 17 18 19 20 2021. 2016 فيها 5 شهور، 2021 فيها 7 شهور. وتنحط دائما تنصدق بلا فالور دونتخي اللي هي 60000 درهم. في لو طو اللي تنزل هنا تنزل الكبير. بعد ما قارنت في الطابلو الاولاني ما بين لو طو ديغريسيف ولو طو لينيير تنقارن بيناتهم وتناخذ الكبير. كيما قبيله خدينا 40 وهنايا من الافضل 63.15% ومن الافضل غناخذ 12 على 19 على 19 من الاحسن. هنا غتجيني فاصله 95 كذلك هنا فاصله 95 هنايا فاصله 95 غتجيني هنايا 0.05. نلاحظوا معايا اذا من بعد ملي تنزل كمثال 60000 في لا فالور دونتري تنضربها في 40% ونضربها في 5 على 12 غتجيني 10000. هاد 10000 هادي دائما تنزلها
في الكيمول دامورتيسمون. منين نزلها في الكيمول دامورتيسمون في ان ا شنو تتساوي لي؟ تساوي لي هي لا فالور دونطري ناقص الكيمول تساوي 50000. إذا في ان ا اللي لقيت هي 50000. هاد 50000 هي اللي تنهزها وتنوضعها في العام اللي موراه 50000. وبنفس الطريقة كذلك 50000 40% تساوي لي 20000. 20000 تنزيد عليها 10000 تعطيني 30000. الفي ان ا تتساوي دائما لا فالور دونطري ناقص 30000 الكيمول غتعطيني 30000. بنفس الطريقة عاوتاني تنمشي نهز 30000 ونحطها هنا. 30000 في 40% تعطيني 12000. 12000 نزيد عليها 30 تعطيني 42. إذا وبالتالي الفي ان ا تتساوي لي 60000 ناقص 42 تعطيني 18000. ونعاود نرجع بنفس الطريقة كذلك 18000 نزلها هنا في 40% تجيني 7200. 7200 نزيد عليها 42 تعطيني 49200. وبالتالي الفي ان ا تتساوي ل 60000 دائما ناقص الكيمول اللي هو 49200 تعطيني 10800. ومن بعد ان شاء الله غندوز للعام الاخر اللي هو 2020. اذا بالنسبه ل 2020 كما تعرفوا بان عندنا 10800 تنزلها تنضربها في 12 على 19. نضربها في 12 على 19 غتجيني هي 6821,05. غنزيد عليها الكيمول دامورتيسمون يجيني 26000 56,000 إذا هنا الفي ان ا تساوي لا فالور دونطري ناقص هذا تجيني ناقص الكيمول تجيني 3979 ولا 98.95. إذا غنمشيو للحالة الثانية الأخرانية 3998.95 غنضربها في 100% غتجي كذلك 3978.95 غنزيد عليها الكيمول غيجيني هي 60000. وبالتالي الفي ان ا تساوي لا فالور دونطري ناقص الكيمول تساوي لي 0. إذا هذه الحالة ديال البلون دامورتيسمون اللي تنعملوه باش يكون عندنا لي موبيليزاسيون اكيز اون كور ديكزارسيس. من بعد ان شاء الله غننتقلوا باش نشوفوا حالات اخرين ان شاء الله. دونك السلام عليكم. قبل ما ندوز ان شاء الله نهضروا على لامورتيسمون ولا نتكلموا على لا بالونس. دونك في الحاله ديال لا بالونس دونك عندنا لا بالونس افون انفونتير ومن بعد غنتكلموا على لا بالونس ابري انفونتير. اذا قبل ما نتكلم على لا بالونس نرجع معكم للجورنال كيفاش نسجلوا الجورنال ديال لامورتيسمون ديغريسيف ولا لامورتيسمون لينيير تيبقى نفس الشيء. إذا دائما عندنا في الدي بي تنسجل إما دي أو أ دي زيموبيليزاسيون كوربوريل تنقول كوربوريل إلا شريت شي حاجة إلا شريت واحد ديموبيليزاسيون اللي تدخل في كلاس جوج تدخل في الكوربوريل بحال ماتريال دو ترونسبور ماتريال دو بيرو ماتريال انفورماتيك إكسيتيرا. الحالة الثانية دي أو أ دي زيموبيليزاسيون كذلك انكوربوريل إلا كان ليموبيليزاسيون تدخل عندنا في لانكوربوريل ولا كذلك نمشيو للكريدي كاين عندنا تنسجلوا امورتيسمون دو هذيك لي موبيليزاسيون اللي شريت. الا شريت واحد الماتريال دو ترونسبور تندير امورتيسمون دو ماتريال دو ترونسبور في الكريدي. شريت ماتريال دو بيرو تنسجل امورتيسمون دو موبيلي ماتريال دو بيرو. شريت ماتريال انفورماتيك تنسجل امورتيسمون دو ماتريال انفورماتيك. شريت ماتريال اوتياج تنسجل امورتيسمون في الكريدي دو ماتريال اوتياج. اذا دائما الخلاصه هي ان في الدي بي تنسجل دي او ا دي زيموبيليزاسيون واش كوربوريل ولا انكوربوريل ولا فينونسيير اكسيتيرا. وفي الكريدي تنسجل امورتيسمون دو هذاك الماتيريال اللي شريت هذيك الموبيليزاسيون اللي شريت. هذا بالنسبه للجورنال. والمونطون تنزل لانويتي ديالك العام اللي عطانا فيه قال لك دير فيه الجورنال. هذا فيما يخص بالنسبه للجورنال.
ننتقلوا بالنسبه لا بالونس افون انفونتير. دائما بالنسبه لا بالونس افون انفونتير كمثال في العام 31 12 ان الشكل ديال لا بالونس هو تيكون عندنا نيميرو دو كونت، نيميرو دو كونت ديال هاد لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا، اللي نفترض لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا ثلاثه: باتيمون، انستالاسيون تكنيك، ماتريال دو ترونسبور. دونك في هاد الحاله هادي غنمشيو نسمعوا لي. دونك هنايا دونك كتبقاو معنا ان شاء الله. حنا قلنا بان لي زيموبيليزاسيون عندنا باتيمون، انستالاسيون تكنيك، ماتريال دو ترونسبور تنديروهم في لو كونت. تنمشيو للسولد، عندنا جوج، كاين سولد ديبيتور والسولد كريديتور. اذا في هذه الحاله السولد ديبيتور هو لا فالور دونتري ديال نفس العام، دائما تنجوج لا فالور دونتري ديال نفس العام. وبالنسبه للسولد كريديتور تيكون عندنا هو كيمول دامورتيسمون ديال العام اللي قبل، يعني ان ناقص واحد العام اللي قبل. اذا ملي تيكون عندي لا بالونس افون انفونتير تندير الكيمول دامورتيسمون ديال العام اللي قبل منه، يعني تنقص عام. اذا تنجي في لي كونت كذلك تنهبط وتنسجل لي زامورتيسمون ديال هاد ليموبيليزاسيون ثلاثه. عندي ايموبيليزاسيون ثلاثه، ندير ثلاثه ديال لي زامورتيسمون ديالهم، عندي واحد ندير واحد، عندي جوج ندير جوج. ديال امورتيسمون كونستركسيون ولا حاجه عندي باتيمون تدخل في كونستركسيون، امورتيسمون دانستالاسيون تكنيك حاجه عندي انستالاسيون تكنيك، امورتيسمون دو ماتريال دو ترونسبور ديال ماتريال دو ترونسبور. وتنحسب لكل واحد الكيمول دامورتيسمون ديال ان ناقص واحد. والكيمول دامورتيسمون كيف ما تعرفوا نتوما هي لا فالور دونتري في لو طو ان كبيره. ان كبيره شنو هي؟ هي لا دات داكيزيسيون، نتحسبها من تاريخ فاش شريت هذه الموبيليزاسيون حتى للسنه اللي غنحسب فيها الكيمول دامورتيسمون. اذا هذا بالنسبه لا بالونس افون انفونتير. من بعد ان شاء الله غندوزو نشوفوا لا بالونس ابري انفونتير ونشوفوا الفرق بيناتهم ان شاء الله. اذا دونك رجعنا نشوفوا لا بالونس ابري انفونتير. اذا لا بالونس ابري انفونتير عطانا لاني هي ان 12 ان، تقريبا نفس الرسم ديال لا بالونس. عندنا نيميرو دو كونت، عندنا الكونت، عندنا السولد ديبيتور والكريديتور، ولكن عندنا واحد الفرق هو ان هنا لي نيميرو دو كونت الباتيمون تيبقاو نفسهم، لي زامورتيسمون تيبقاو كذلك عندنا، السولد ديبيتور تيكون عندي لا فالور دونتري ديال نفس السنه، ولكن السولد كريديتور اللي قلنا الكيمول دامورتيسمون تيكون ديال السنه اللي هي نفسها ماشي السنه اللي قبل. الفرق ما بين افون انفونتير و ابري هو لا بالونس ابري افون انفونتير تنحسب الكيمول ديال ان ناقص واحد، ولكن ابري انفونتير تنحسب الكيمول ديال نفس السنه. عقلوا على هذه المساله هذه. اذا تنحسب ديال ان ماشي ان ناقص واحد، ولكن شنو تنزيد اخر؟ تنزيد دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال هاد لي زيموبيليزاسيون ثلاثه. تنمشي نقلب في ليكزيرسيس على الدوطاسيون ديالهم وتنحطهم هنا. اش من سنه؟ الدوطاسيون ديال ان، عقلوا معايا الدوطاسيون ديال ان والكيمول دامورتيسمون هنا ديال ان. اذا لا طلبوا منك تعمل لا بالونس ابري انفونتير تتعمل نفس لا بالونس اللي هو افون انفونتير، ولكن تجي الفرق هو هنا تجي تحسب الكيمول دامورتيسمون ديال ان اللي نفترض ان عندك لا بالونس افون انفونتير. افترضوا معايا اون سيبوز كو لا بالونس عندنا في افون انفونتير عطاونا هنا الكيمول دامورتيسمون ديال ان ناقص واحد. شنو تنمشي ندير؟ تنقلب على الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون وتنزيدها على هاد الكيمول اللي عندي هنا وتنوضعها هنا، تتولي الكيمول دامورتيسمون ديال ان ماشي ان ناقص واحد. وما ننساش تنوضع الدوطاسيون ديال ان اللي عندي ايموبيليزاسيون واحد تندير هنا تنحطو هنا، عندي جوج ولا ثلاثه تنجمعهم وننزلوهم. هذا هو الفرق ما بين افون و ابري. الفرق هو كاين في هاد جوج حوايج. افون تنحسب الكيمول دامورتيسمون ديال ان ناقص واحد، ولكن ابري تنحسب الكيمول دامورتيسمون حد ان ماشي ان ناقص واحد. النقطه الثانيه هي هنا افون انفونتير لا بالونس افون انفونتير ما عنديش الدوطاسيون، ولكن في ابري انفونتير تنزيد الدوطاسيون. لا عندي ايموبيليزاسيون وحده تنزلها، عندي جوج ولا ثلاثه ولا اربعه تنجمع الدوطاسيون ديالهم كاملين وننزلوهم. هذا هو الفرق ما بين لا بالونس افون انفونتير ولا بالونس ابري انفونتير. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا ونتلاقاو ان شاء الله بحوايج اخرى ان شاء الله.
اذا هنا ان شاء الله غنشوفوا لابليكاسيون 15 باش نوضحوا وباش نبينوا لا بالونس افون انفونتير و لا بالونس ابري انفونتير، شنو هو الفرق بيناتهم باش نشوفوا هادشي بالارقام ان شاء الله. في هاد لابليكاسيون عطاونا لا بالونس افون انفونتير، نزلوا لنا هنا صوت ديبيتور اللي هو لا فالور دونتري، نسميوها لا فالور دونتري. صوت كريديتور هو كيمول d'amortissement تنسميه هنا بالسيغما A، السيغما d'amortissement يعني هو الكيمول. إذا عندنا السولد ديبيتور هو لا فالور دونتري، عندنا الكيمول d'amortissement هو السولد كريديتور، وعطاونا لي دوطاسيون ديال لي زاني، عندنا دو باتيمون ماتيريال دو ترونسبور. السؤال قال لك بريزونتي ليكستري ديال لا بالونس ابري انفونتير. كيما شفتوا نتوما في لي طابلو اللي شفتوا ديال في الدرس بان كيفاش يكون الرسم ديال لا بالونس ابري انفونتير، عندنا صوت ديبيتور وصوت كريديتور. اذا شنو هو الفرق هنا؟ ترسم نفس الطابلو ديال لا بالونس افون انفونتير، ولكن ملي غنجي ننزل لي مونطون لي صوت ديبيتور تنخليهم هما نفسهم، ولكن تنزيد واحد الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون تنزيدها. هذه هو الفرق ما بين افون و ابري، هذا الفرق الاولاني. اذا الدوطاسيون شحال عندي؟ ديال هذه جوج ديال لي زيموبيليزاسيون تنجمع هادو بجوج. ملي 30000 زائد 45000 غتجيني هي 75000 وغنزلها هنا 75000. هذا فيما يخص الدوطاسيون. الفرق الثاني هو في الكيمول دامورتيسمون، هو ان هذا الكيمول هذا عنده علاقه بواحد العام، ولكن ملي غنجي ننزل لنا الكيمول ندير هذا العام اللي عطاوني نزيد عليه كمثال العام اللي مور. هذا ولكن تنخدم في 2016، هنا لا بالونس افون انفونتير ديال 2016. حنا قلنا من بعد تنقصوا عام في افون، ولكن ابري تنزيد عام. اذا هنا المونطون ما يكونش عندي 360000، غنزيد عليها الدوطاسيون ديالها اللي هي 30000 جلوباتيف، نزيد 30000 وتنجمع 360 زائد 30 يجيني هي 390. اذا ما غنزلش 360000 حتى نزيد عليها الدوطاسيون ديالها، عاد نزل 300، عاد نزل التوتال او المونط. فيما يخص بالنسبه للامورتيسمون ديال الماتيريال دو ترونسبور ما غنزلش 240000 حتى نزيد عليها الماتيريال دو ترونسبور اللي هي 45000. منين نزلنا غنجمع ندير نلقى 285000. اذا هادو اللي سطرت عليهم هما اللي غيكون عندي في هذه الخانه، وما ننساوش الدوطاسيون اللي عندي هنا 75000. ملي جا ندير 75 هي المجموع ديال 30000 دوطاسيون ديال الباتيمون، ونزيد عليها الدوطاسيون ديال الماتيريال دو ترونسبور اللي هي 45000. اذا هنا نكونوا شفنا كيفاش تنخدموا لا بالونس ابري انفونتير. اذا هذا فيما يخص بالنسبه لا بالونس افون انفونتير. من بعد ان شاء الله غنشوفوا عاوتاني حاجه اخرى. دونك السلام عليكم. دائما غنشوفوا لابليكاسيون 16 السؤال ديالها قال لك بريزونتي ليكستري دو لا بالونس افون انفونتير. اذا في التمرين هذا شنو عطاونا؟ عطاونا لا بالونس افون ابري انفونتير، وقال لك اعمل لي لا بالونس افون انفونتير، يعني العكس ديال لابليكاسيون اللي شفنا قبل. كاين ماشي مشكل، ساهله حتى هي. اذا تنسجل لا بالونس ديالي اللي هو غنسميه ماشي ابري، غنسميه افون انفونتير. غنجي نسجل لي نيميرو لي كونت اللي عندي، غنسجل لي زيموبيليزاسيون اللي عندي، ولكن الدوطاسيون غنضرب عليها. ما غتكونش عندي في لا بالونس افون انفونتير، الدوطاسيون تكون عندي في لابري انفونتير. اذا وبالتالي غنضرب عليها حتى هنا، هنا نضرب عليها وهنا غنضرب عليها. اذا ما خصهاش. بالنسبه للصوت ديبيتور ديال الموبيل ماتيريال دو بيرو تيبقى هو نفسو. هذه القاعده تقول دائما لا فالور دونتري تبقى نفسها، ولكن بالنسبه للصوت كريديتور هذا ما غيبقاش عندي 55000. هذا لحقاش الكيمول دامورتيسمون ديال ان، انا تيخصني الكيمول دامورتيسمون ديال ان ناقص واحد. اشنو تنعمل؟ تنشد 55000 ونقص منها. الا كان لا ماشي عندي لا بالونس افون انفونتير باش نحولوا
ابخي اوفري نرجع للافون خصني نقص الدوطاسيون. كانت عندي 55 اللي غنقص منها الدوطاسيون اللي عندي هي 10000 تساوي 45000. اذا هذه اللي اثرت هي اللي غتكون عندي في السولد كريديتور، حتى اللي غيكون عندي لا بالونس ساهل. اذا هذا هو التطبيق باش تفهموا لنا شنو هو لا بالونس ابخي انفونتير. عندنا جوج الحالات، هو ملي تكون عندنا لا بالونس افون تمشي نحولوا لا بالونس ابخي تنزيد الدوطاسيون تنعاود نحسب الكيمول. ملي تكون الحاله الثانيه تكون عندي ابخي ابخي لانفونتير تنمشي نحولوا الافون، وبالتالي شنو تندير تنخلي الصوت هو نفسه تمشي نزول الدوطاسيون نزولها نضرب عليها او ما تنكسرهاش في الطابلو وتمشي للصوت كريديتور تنشد القيمه اللي عطاونا في الصوت كريديتور تنقص منها الدوطاسيون اللي عطاوني وتنحط الباقي وبالتالي ترجع لي لا بالونس افون انفونتير. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا، ودائما الله يخليكم ما تنساوناش الدعاء ديالكم وديروا معاه واحد الولد ديالي اللي هو كرم عيد، نتمنى منكم انكم ديروا معاه. ما تنساوش يعني تشاركوا معنا في القناه ديالنا اللي هي فورماتور عيد او المكون عيد، فورماتور عيد او المكون عيد في يوتيوب. يعني ديروا لايك، دير جيم، دير ابوني، نتا لكم الاختيار. لا كنتو حسيتوا بانكم تستافدوا معنا نتوما بغيناكم تشجعونا. دائما نحن سعيد في الخدمه ديالكم، ودائما مستعد انه يعطيكم الجديد ديالو في جميع الموديول كونطا اناليتيك السنه الثانيه او السنه الاولى، والفيسكاليتي كذلك لاناليز فينونسيير ولا الكونطابيليتي بصفه عامه جينيرال. اذا نضربكم ان شاء الله نشوفوا حوايج ان شاء الله اخرين في فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى لكم التوفيق، وما تنساوش الله يخليكم هذه هي النقطه الاساسيه اليوم. ما تنساوش الكمامه تعملوها، الله يجزيكم بخير. الكمامه ضروريه. انا اليوم تنخدم وحديتي، ما كاينش اللي تيساعدني، وبالتالي ما نحتاجش انني نعمل كمثال الكمامه حتى تكون خارجه عندي الكمامه. اذا ما تنساوش هذه القضيه، الله يخليكم تبعوا يعني التعليمات ديال السلطات ديال وزاره الصحه. ونتمنى لكم ان شاء الله يحفظكم ويحفظ العائلات ديالكم، وبالتوفيق ان شاء الله، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.